أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. قال أكي أو قل كي قال قل الله وسن النقرة قل كي قال أتي يعني الله فارنتي ولا الله فارن مري أنتي بمعنى أتتبعون آباءكم ككمو كتبكني خفابني لوكاشمني يا إبا ولو جئتكم هرين ناري كتقيا بأهدا فندق الكندنتا هرين ناري كتقيا كتا فندق أداك كلنا كتا شوابان كلنا أدو ولون تاهم كلنا كندي مغو كتبكني خفابني لوكاشمني يا إبا هرين دو فنداري كتقيا فندق أكا كندنا إلى الشواب والسعادة مما وجدتم عليه آباءكم ننقط فندق قدر خفا بيدو خشمني كن كم ناي هرين دو فندار كتراجع كنا كتا شوابا دو ولون تاونا أشخا كنتو كي خفا بيدو خشمني أيها قالوا إن شاء الله فارنا إنا وكوفايد شاهدونا نكرين دانو نيانوا بمعنى يعني كافر نيانويا بما تفهم أرسلتم به إلى خالتك إنا بما أرسلتم به شاهدون إذا خالتك ده وكل نكر وكافر أوتي ولا نكر وما تمندي وما ركوني وبرودانا الله فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. فانتقمنا ولا الزنبغ عندنا ولا التنبت بينا ولا ينغان قطن دنيا منهم جليا بدر كوتنا نيغوني كاري نيغوني تيتلو لغا نيامنا غورونا نيا كوسدون كونا فانظر اغنا نبينا فايبا كيف كان عاقبة المكذبين شو بني كذا نبي نموندو خفارو غاراندي أني من أنفاي لك رجلا يوم خديبا ناوتو أديكان كوسمودو كان كوسلوتي شو أني من أنفاي بدا نبي نموندو خفارو غاراندي فاي لك رجلا يوم خديبا إلا كرم من يفوفو لم يكن إلا الحلاك والدماء إلا كرم يكين حلاك يدا من قطع حلاك إلا كرم يكين نعم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. وإذ إبراهيم قال إبراهيم قتي أبو الأنبياء النبي من بابا النبي من بني جري أكيم بالله كنت فابا نهاي شو بغايا شو بني جرا بالله أما كو بني جرا كانه كم بقول نوح يعني آدم كو بني جرا أكيم بالله بغايا أبو الأنبياء الله كملة أبيكم إبراهيم فابني مسكويا آدم كنا شوفا بيا نوح لي عالم نوح يعني دنا شوغا يولي أري مكوشيكي دنا كوتن شوغا أري مكوشيكي سام أدو هام أدو يافسو كمبر نوح خان فادنيا يعني إبراهيم الله يمكن ملة أبيكم إبراهيم نفادنيا فابني مسكوا آدم نوح إبراهيم أبو الأنبياء وخليل الرحمن tunkan yeman dana men jani biena agati li abi fa badana ajar wa qaumi ado ibrahim maremu babilanko al babiliyina al iraqinko babilanko innani qalatun ka ibrahim bara'un mimma ta'buduna mbara fumbe kaga fumbe batan ke mbari ndanga ntabata mbari bakai kwa mbari kenyen bakai la a'buduhum
ولا أعترفهم ولا أعترف بهم نكي بتا نكي ركوني نكي خير نكي أنا كي بتشوفوني يعني نكي بتا مبارين تنين كيليا نعم إلا الذي فطرني فإنه سيهدين إلا الذي يمكن تفوفو بتا ما كانت تونك كيلي فطرني أقدين سكا أيا بني الله ناباني بتا فإنه وكن الله سيهديني وشنة ما قدين كان لكتا كلهم بطلون كنا كتا سوابا كلنا وشنة كن وشنة سيهديني بمعنى سوف يهديني ما قدين كان كتا كلهم بطلون كنا نعم آذن لا إله إلا الله التوحيد الإسلام الإيمان نعم وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون وجعلها إبراهيم دا كلمة التوحيد لا إله إلا الله إبراهيم دا كيانا كلمة ديغاميا كلمة باقية دومي فوغني تخي فوغني مالك يمان كوتانا في عقبه إبراهيم بونشومونا يعني إبراهيم بونشومونا يعني دونا غبونو مغو ما شروكم غني غدومني توحيدي كمايا يعني سيرشوان تكوني سيرشوان تكوندانا angana nya mo sani toklo mo nya ibrahima de ke tawhidi kalmanya baqiyatan tuhifuya fi aqbili ifalya iboncho mun nonga yani la'allahum dokata kwa ibrahima boncho ku yarjuuna shuna sage ilayha qatat kalimatu tawhid kiya بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين بل أفي متعت هؤلاء ومشركين يكون كافرين يدخلون ليا وآباءهم أجفا بني دي كسمين يدخلون لدونا نغنيا كافرهم كما جاهلهم كما حتى حتى جاءهم الله ما تنغارين كتيا غني القرآن الكريم ما تنغارين كتيا ورسول مبين أدو فاري كبي أفراهم بانغان تنغني يعني أغون غندوما يبانغان تنغني مبين بين الرسالة والنزارة نعم أفراهم داغون غندو يبانغان تنغني مغون توفي ما تنغارين كتيا نعم ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون ولما جاءهم الحق تمونغريا القرآن غريا قالوا يتي هذا سحر بيتكن كورتنيا إيسا وإنا كافرون نكرين دالونيا يعني ونكري بيتك قرانيا ولا قراني نكري يعني ما غير الله باغي كورتنيا نتا ويدراغا يبرا قراني نايو قراني نكري تي كورتنيا ني تما غير الله باغي كورتنيا ني تي محمد ني كورتندانيا قراني ني كورتنيا يا نعم وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم وقالوا قريش كان كنتي يعني مشركين لولا نزل هذا القرآن من نكي القرآن كما ينقضي على رجل شريك ما يا عجيم شريك بغن شرقورنا من القريتين جلد بوكو في الدوبان هذا مكة أدو الطائفة مكة خلني الوليد ابن المغيرة طائفة خلني أروة بن مسعود كما نني القرآن كما ينقى كفلي كما فاني شرقورنا فاني القرآن كما ينقى كفلي دو بانم كما يا يعني يتونا بن كثير كن سرانا اسمع قال لك يا كبيروني يعني مكة أدو الطائفة كن يعني دبو كفلي شرقوا في اللقاني يعني الوليد ابن المغيرة وعروة بن
Mas'ud yana da tsirgala to wallo yarayde khal Walid ibn Mughira Urwa ibn Mas'ud kunya khalani sahaba ko ke wala su gasi ko tsirgala to walle yani kun kan yimman ko nya yani yimman ko nya ni Makka yimman ko nya Taifa ha Walid ibn Mughira Urwa ibn Mas'ud kunya ni fusugando haram ko da kunya ko ha tsirgala to ni sira ke no nga ana do Walid wa do Walid ibn Mughira Khalid ibn Walid fa basra qorenya ni Makka banna qorenya ni lenyugo tamiro filwani amaka yani Makka legel shudano nga aga mo katte kanu nga ni lenyugo nyugo warno nga kenna Muhammadu korosi sere maka amma sere kitagaro na dina nga yoti nta kempana da chef de quartier ko yofa chef de quartier Walid ibn Mughira ta fana me jopa yi Makka legel ni tamiro fillo quartier tamiro fillo lenyugo tamiro fillo ala katte kanu ko banna nyani foyi maka nga fonchu tay maka yogo menga maka nanga maka singa maka faringa maka kanga maka ajule maka aya fonchu ana maka Walid ibn Mughira yani Makka khaleni Walid ibn Mughira yani Taifa khaleni Urwa ibn Mas'ud na maneni Allah ka Qur'an yang kan di kusura ko fili aga de Qur'an yang kan di ci aliyetibe Muhammadu aliyetibe miskina fuqare ha Allahu akbar أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون نعم التي أو يختمون رحمة ربك يكون ينشاقي أنك من من قد تخندني كيتا يو الله نما كتخندين دانا نقرأش لأنكم يميائي كيتا الله كنتي يعني الله نما لك نغا كنت خندني nanti timane ni Qur'an ga moyanka sira qoron tu ka madde bu qoron tu ni ko ma yo yancha kala ne ma awum yaqsimuna rahmat rabbika yancha ga an kaman ne malagana ida takandi yancha ga annabi ni ma ko ka kilni sire ga galligidan yancha ga sire lo dinal janna galligidan awum yaqsimuna rahmat rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum o kwandi megradi takandi na kango wande yogonya bannayi na yogonya fukare yo wande yogonya maranayi na yogonya mare fungo wande yogonya shahantenga na yogonya jangirantenga wo nanu qasamna na'i shatahum makanare نعم في الحياة الدنيا تنادران تعرفين يعني فجعلنا بعضهم أغنياء وبعضهم فقراء وبعضهم ملوكا وبعضهم مملوكا نحن قسمنا بينهم معيشة في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ودي يقرأ أوريجي يقو كما ودي يقو كما بنا كندو تونغا نيوغا كندو بمعنى مسكينة كندو فقراء كندو شانتا كندو جانجيروندو سمبندو سمبرا لوخاكو وان يقو ودي يعني يقو كما ليتخذ بعضهم بعضا شكريا ولكن إنا خاير ميدانا إنا خاير ميدانا مسكينا نا خاير بناندانا يعني فوق أنت بيما كنا خاير فوق مندانا أنا لو قولي أنا قولي أنا أنا كاتوها أبنا كوكا أنا منا فنيو كيتا يوم قوان ديرا كني خاير ميدانا كوا شكريا يراولا ني خاير يعني إنا كتو خاير ميدانا ليتخذ بعضهم بعضا شكريا وإنا يعني يعني بقى يترجم بعضهم شكريا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا شكريا ورحمة ربك خير مما يجمعون الله نعمة الله غني دينا مسلمين نانيا يعني مؤمنين نانيا توانا خير كن ينبت مما جلفون يجمعون دونا كنا بول خوري بيغالا كان إذا كفميا
na wara banki ndo ko proforni annari karanna to fa hisabuhu alayka wa naf'uhu li ghayrik fa na karanna kuma ne nanya korosinte angada muru mo gobe angada kafume mo gobe angada yiga mo gobe angada dépenser mo gobe nanya korosinte yo wa naf'uhu li ghayrika an karanna to du falle na fantaran ken nga ken khadi amuna fanyalle mukuru wa antismorundo bimana amare munyana khana na ورحمة ربك خير مما يجمعون الله غنا قرآن تويني بها نانيا مسلمين نانيا مؤمنين كن يمبو جدنا كنا بقول كبير عندك كفي ونانيا كافر نعم ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولولا أن يكون الناس أمة واحدة aganani shoron chugan takanyana grupu bane jama bane dina bane لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ganci shoro beni ga kafira ko talla ya woni ikom ponchu nyani danga khalci kulle bane bane ni komponyo ni danga khalci kulle nga wa ma'arija ado escalier ni be yani yajharuna yashikani alayya kompo kama woni kunchu nyana kafir ni kudanga khalci kulle nyaya yani khawgana kenya asunyana kafir ngaya nakia asunyana kafir ngaya na wali buyutihim abwaban ikompo kagadi woni kompo kufulla kunkanyana khalci kulle nyaya wasururan shogoro godo iga chakki kama yattakiuna iga chakka alayya ikama iga tuguni kama woni kunchu nyani danga khalci kulle nyaya khawgana kenya asukafira kunwa asunyana kafir ngaya na ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون نكجوا ولبيوتهم يعني أيوب دكاش من الله وأبوابا يفلقوا يعني يفلقوا بين قارون لبيوتهم يكون فما ويكون شنانا شدة خالص كلنا يعني وسررا شغل فوق به يتكئون إليها إذا شاقني كما إذا تغني كما عليها كما وني كنت يعني لنا من فدة خالص كلنا يا وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين walla wa zukhrufa woni nyakanye ni meke woni ikompo ku yime nyakanye nga bimana escalier ni fu woni nyakanye nga ikompo ku bafu woni nyakanye nga iga saka chokoro ko de kama woni nyakanye nga wali kullu dhalika kanda keda manchu shuwarde ogana har kesu da barka ni ko danga ni kompo nyakanye nga na escalier nyakanye nga na bafu nyakanye nga na suguro ko nyakanye nga wa in kullu dhalika keda manchu fufu shuwa lamma mata'ul hayati dunya lamma bimana illa mata'ul hayati dunya keda manchu ko mante fufu shuwa maganta duna granta ullingo en dadda kam membane ni tam anta dumena arini kutiyawo arini kutiya anga karabane ni ne khairin kuti ne man kuti wal akhiratu عند الله رخير ورده عند الله رنيما ورده عند ربك كمان بنيا للمتقين كني المؤمنين المتقين كني المؤمنين بني دنا الله كنان وانا مؤمنين بني دنا كافرين كخير انت دنا الله يا اخرين كتي جلا بكربان خيرين كتي يعني الله رنيما ada khairi an koni dana Allah banya an koni da lil muttaqin an Allah kalnano nya dana an mu'minin nya dana Allah ganta o hakuma Allah gananyo dana taqya o do mu'minin do islamin do mi ko mante na
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. ومن يعش شرب جنة فينكي ومن يعش شرب جنة ميلة ومن يعش شرب اللي فلكوي ومن يعش شرب جنة دوكريندي يعني أنتو عشاء فينكو فورو في دينة توني على عشاء فورو يعني شرب جنة دو فينكندي شرب جنة يفلكوي شرب جنة ميلة شرب جنة دوكريندي عن ذكر الرحمن بقى كهنا أنا كيفين كوننا بقى القرآن يا يبين لا دوفين كندي بقى كنا نقيد له شيطانا ولا الشيطان يعني أننا يعني كفل مايا ولا الشيطان يعني أننا سبب يا نقيد أولا نسبب ولا الشيطان يعني أننا سبب وا أدم بطن كتجانا بيننا فهو عند الشيطان ورده له قرين أننا أننا كفل مايا أننا أننا سنة لما يا نقيد بمعنى نسبب يعني نسبب يعني أوسعها كنا خنام نقيد على فسر نسبب سبب غانكي وانا الشيطان أنا سبب غانكي يا يعني أنا كفل لمبريا سنة لمبريا أقام بتوين كتا جانا بين بيننا أنت الله بلا أنت فتنا بلا ما بنا لوني جانا لا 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 لا, لا يفارقه أبدا يعني أنت فتني يكفل لما كي أبدا كماروني جانا بيا amudu seresuga malaka nunga danga setane damake kenni seresua seresunta setane gantana alla gare yani setane gordanga komi yaga dem malaika nunga damba tema mo biya na kenni seresua har alla fare setane ni de yake ike setane nga yani aslama li a khaye idanga woni alla yogo ni aslama ko idanga na wa innahum la yasuddunahum 'anis السبيل ويحسبون أنهم مهتدون وإنهم عندك الشيطان يورد لا يشدونهم إني شن لمكوا كان يجيسا كان ديني بكتموندو كان دين كلنا لا يشدونهم بمعنى شدوري نمبرتان دو فلنا هانكوا لا يشدونهم نكبا بمعنى بكتموندو كان دين كلنا لا يمنعونهم ni kabana ya ila yasrifunahum ni sagandi yani anisabil an sabilillah wal huda yani ni kababa katumundo kambe tilenga yani wayahsabuna kendre shrobe ni shetana geni kapallemmo shrobe ni shetana geni ishonnallemmo ikunga simmana annahum muhtadun nanti kandan to nyani ka ikandan to visangu to nyani Allah kan tanga shetane kapallemma ko حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. حتى إذا ما هالفرنا أنا كيكافي جناري كتو الخيام كو تكلم فلمنيا جناري كتو يا أوخرنا جاءنا يشرو في الجناري كتو يا شيطان دو كيشونا لمبريكي جناري كتو يا يشرو في أوخرنا جاءنا مفرد أوخرنا جاءنا مثنى نعم جاءنا ولا جاءنا يشرو في الجناري كتو يا شيطان دو كيشونا لمبريكي قال أكم كافيك أكم مشركيك شيطان كفل مريك أناتي يا ليت بعد المشرقين يا يلنك ينتا كم بكندو كم كن الله تيمي غنيانا بيني وبين دانكن شيطان نها هر كم بك هر دانك الله تيمي كم بكندو كم كن الله تيمي حقنا مانا يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين يعني المشرقين كم بكندو كم كنا وكذلك المغربين أو يعني كم بكندو كم كنا وكذلك الأبوان أو يعني شاخندو فامي وكذلك القمران أو يعني خشندو كيه وكذلك الأمران أو يعني أبو بكر دو عمر
أو يقتل العمران العمران عمر بمعنى أبو بكر وعمر يقتل نجوين القمران بمعنى الشمس والقمر المشرقين بمعنى المشرق والمغرب هذا بنيان يعرفوا خمين نقول نعم يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبيس القرين كنا نكين ينرين كده كفل مريا إبليس فبيس القرين كفل من بنو أكن ينكين يا كده نعم ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون ولن ينفعكم اليوم بما ولن ينفعكم الندم نمشي تفنا فنا خيلنكيو نانتان نمشي تفوشنا ngalenkio ولن ينفعكم بما الندم اليوم لنكي alkhiyama ko tanga nimisi ente mo sona angani duna ntanda du finkin di baka qur'ane ngaya angani duna ntanda du amire baka qur'ane ngaya angani duna ntanda palle ko yi qur'ane ngaya angani duna ntanda du kirindi baka qur'ane ngaya ingo wala yanfa'akum nadam wal yawm lenki nimisi ente arbani na fananga lenki nimisi ente arbani sona ngalenki iji birenga jalamtum nimisi ente fona fana khailenki o iji birenga jalamtum birenga khabare dutonyati kasrahuma birenga khabare dutonyati mushrikahuma birenga khabare dutonyati bil ma'asi ki allah kutay fini ngawo nimisi enta fusrona khailenki yani annakum andaka kungorde ankendo iblis kede agadan chankundi annakum andaka kungorde mushtarikuna kapalle munyana khaya fil ajab جعلنا بين قتلنا أنكم في العجاب مشتركون عنده إبليس سو إبليس كذا كذا نشان كندي عنده سو كفناني جعلنا بين بيننا قتلهم خشوفا جعلنا بين بيننا نمشي نتفوش ورمالك أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال أفهم يا لان كن النبي تسمي وسم على لونغون تمغون إندي نانغون دي خانينا با لونغون تي أنا نانغو كتامكو كامو ما هذا الشيء كان ده أقدر أموري الله كنا يمكن كنا با أغاني فلكو أنا نانغو كنا نانغون دي خانينا مكوا أو تهدي العمية ما لا يمكن كلا نانغا كندنا يعني بكا يعني isan kun ta kun kille ba finkin ta lungun ta mumunte mana kafin yani finkin ta lungun ta mumunte a finkin ta yan anta fo wala a lungun ta yan anta fo muku di mana mumunte yani arabi diga kenna kafin ya na wa man kana fi dalal al mubin an jalla yemmen kandana yemme be ga shankun ta kun no a shankun ta kun bangan te gani Allah ta ken kaman kandana Allah ba ne an kandana an ka ta yemme kandana الله قال لي دلالة الإرشاد والتوفيق أنت قال لي دلالة الدعوة الدعوة والدلالة الدلالة يدل أفايت نان كان لك تجاه دبي فارق قال لي كنيو يعني الدعوة نكريو والدلالة تقول نكلم كلام فارق قال لي كنيو الله قال لي الإرشاد والتوفيق نعم فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون فإما نذهبن بك يلو كان الله وقدام فاتيني وقدام دني نام فاتيني بكا أنغمتون نغنا بمعنى ناني ومي يانغان كتا يشوكو يانا ومن يخلو قران دي يانغان كتا يانا وكان كينغو دبري فإنا وكم منتقمون كنيانده يعني منتقمون بين بدن دين دانو نيانو يا منهم كليا فإنا منهم منتقمون ما قد بين بدن دين في دنا نقول غيره يعني الله مصارين دنيو ما قبل تمورنا ياو ما قا يعني نجا يخرج قرانا بدري كوتا الله الفارين يخرج بدري كوتا ما كذا كبني كنا خن خطو ما يشوكا أبو جهل كرا أمية كرا يعني عتبة كرا شيبة كرا وليد كرا يعني أخون نقطين كده شو كرا بدي كوتايا الله لا يقرأ القرآن دي تكلم يا الله تيجي نندني وإما نجابني يجي نندني يجي نفاتين ديو
sado iga kusho yangan katana idan bagi no ngao fa inna minhum muntaqamun wori bimbaga ndenyi yawo na bimbaga ndenyi ya duna yere wala la ara ko tan wona bimbaga ne woni yangan katana na ha ala da farema ada ya khara qura ada shawliya bagi ko ta أو نرينك الذي وعدناهم فإنا منهم مقتدرون فإن عليهم مقتدرون نعم أو نرينك يعني أو نرينك الذي وعدناهم ولا وقد أنا قاتل بلادهم كافرني كودا وأنا كوي أنا أنقدر وأنا أخنا الله نكوي فارنا بدري كوتا أدو وري أخنا هنا نيكوتا بمعنى يعني هواشين ini kari khidi shiti kenken kenga malaka nundi shiti langa ni shonda wuri aya khara qura mama ya khara qura yani qajwatul ahjab malaika nulli na sanken giri ni tili senin kutu ni fita imbe nonga malaika nulli tili senin ngi chollu mutu ji gumana karama de mefri shati nyongo monga de mefri kata makalo taifa ado banu quraisha allah ya khara qura ni non ka magena yani au nuriyannaka makina allati wa'adnahu fogada na kate beladu mutida yello kana akoya nganga tunayere fa inna alayhim muqtadiruna wani reniana ma ikama wani katana nga ikama iranto kanyana iranto turni na yarani tum فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم فاستمسك يا إن النبي من أن تجيتي أن ملي بالذي تفهم وهي إليك على خير كتناغن القرآن الكريم تجيتي القرآن كيادة ملي القرآن جايدة ما القرآن كيولده إنك على صراط مستقيم أنت النبي فايدة أنك كلنا كما كلكده أسلام أنتجني أنك كلنا كما ولا أن شرون كلي كتك كلنا يا أن شرون كنا كتك كلنا كلكده أسلام أنتجني أني من كلي أسلام أنتجنا كما أن شرون كنا كتك كلي أسلام أنتجنا نعم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون وإنه عندك القرآن ورده لذكر لك القرآن يعني فينكم يفونا أنك النبي دعنا وإنه لتذكرة للمتقين القرآن يرد الدنيا أنك النبي دعنا القرآن فينكم يفونا أنك النبي دعنا القرآن واجندي فونا أنك النبي دعنا ولقومك أدم شرو أدم مارمو القرآن ري نخشم مندي بمعنى نخواجو تاي كني مانا فرنا مانا فيلاندي وإنه عندك القرآن ورد لذكر لك القرآن اللي ورجين تاخوني أنك النبي دعنا ولقومك أدم شرو خريشيانكو مكانكو القرآن اللي ورجين تاخوني أي خدمه نتيجة القرآن ينكا خنينيا يا donc warina ka wurigiya na makkan ko ni wurigi na arabu laka ni wurigiya ya kanninya ya la zikrun laka bimana la sharafun laka wa liqawlika wa sawfa tusaluna keni nema nya laka de kin khaya malaka de qatul ngal fi man ko tanga nema ki malaka de kin khaya malaka de qatul ngal fi man ko da malaka de qatul ndi qur'ani gani kebe qur'ani dan kana ko ngani kebe haqiqa ngani kebe malaka de qatul ndai nema malaka de kin khaya malaka de qatul ngal fi man ko tanga na واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون واسأل من النبي من أن يمون ترندوا واسأل من أرسلنا من قبلك وقد النبي نمبني خي أنكاني نبي الله موسى نبي الله عيسى إدرين ديبا أنا هذا كمونا بيتما كواريين كوتا أنا نسيك كمونا أنا دانجي نشوي باني أني إدرين ديبا أني إدرين ديو أنا موسى ترندي أنا عيسى ترندي أنا سلام أجعل آلهة يعبدون يلا الله دبتي فوتني نيابا كنغان كوابتي من دون الرحمن توكلنا نمريبا
mana yala bati wote ne gan kaw bati ni ka fina laiba anna nabi nyimu ko tinda ngana sege kamo bituma wari gota Allah faranti sallallahu alaihi wasallam yani la as'alu ahdan nani wa qad amantu wa ayqantu nda sere tundi ndunge ntomondi ndankana hotel ndankana ko te nanti bati fo suntai aga ko ka fina ngalla nda nabi nyimu tirni ko beni gari kan nti tundi bawo ntomondi te ndankana ko tay na فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول ربي العالمين ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وده موسى خيكي وكوافينا كوافيني كبي كالطوفان وغيره كمي ناني أدو ناني تنا كوافيني كبي وده موسى خيكي كنا إلى فرعون كتا فرعون يا وملايين أدي جمابري قبتي قمكو يعني القبط وده موسى غاي كتا فرعون دي جمانا يعني فرعون تغنى قرآن نغنى تنير دو دينجرو نحاتي موسى تغنى قرآن نغنى كمي دو تندو دو دينجرو سكي موسى تغنى بنيان قرآن يدي موسى تنفبرو فقال موسى في فرعون دي جمانا إني رسول رب العالمين جلت تجفوني كما مفارنة كتخيا قدين خي كتخيا نعم فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون فلما بريبه جاءهم بآياتنا موسى قريكتا فلاغون دي جمعنا وكواسين كبيا كنكو كوافيني كبني دليل نيايا على رسالته نانتي موسى الله فارنيايا ادو كون كوافيني خورو غري كتا فراون دي جمانا ايجاهم انا daga فراون دي جماني يدهكوني غا شويني منها اللي كوافيني كوا يتو شويني كوافيني كويا استهزاء وسخرية يغا تولي داغوتي موسى يا نانتولي موسى يا نعم وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون وما نريهم من آية ومكاوا في بني شكوي فاون دي جمانا إلا هي ما دانت كوا في بيغا دانغي في لانديكي أكبر آيان قورو من أختها أكبر لما بيغا دانغي أكان أمانا كوا في نويتومي باتا يا باني شو غناري يعني كده جماري كده غرافلي آيان قورو كده جماري إناري كاتا موسى إناتي موسى دانا بما ندروغتو أنك من يقول دانا يكشف أن العجاب إنا موقنون angka manyaga na angka dia murji bako kama okudang kana ukita mene nanti angka manyane beti pengudang kana nanti farenya nanga Musa dan Allah nyaga ada ke murji bagi kama ila lile katika nga foto na jumi kama kali kema foto sana illa yani hiya akbaru min ukhtiha yani kefi landian koro ikapalle mabe kadanga akani ukhtiha kapalle mabe kadanga akani kwa filandi kian koro kenga يعني وأخذناهم ودفعون دي جمال لغا بالعذاب ينقطع نكواسين كويا لعلهم دوكاتكونا يرجعون ميوساغني كتا الله باتنا ميوساغني كتا يعني مسلمة هنا باك كافرة هنا نعم وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا
مهتدون وقالوا فرعون دو قبتي غانكو فرعون دي جماعة يتي يا أيها الساحر يانكن تواناكي يكون أن يكوتندانو كلي توانو يايكوا تياكي تواناكي يا أيها الساحر يا أيمتي يا كورتندانا يتي يا تواناكي يا أيها الساحر يانكن تواناكي ودو لنا ربك أنك من كيرودانو بما كيفumbe ahida inda ka dal killa yumutu andanga bawa ngana khriso la yumanda na kana nan yumu bani ata an kama an kiro danga wati fumbe ka la yumutu danga kuda na ngan kate murgi bako kama agana ngan kate murgi bako inna la muhtalun wallahi ku fayde wonya kandano nyaaya naam فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون فلما بريبه كشفنا عنهم العذاب وكان يندم قتل لك نورجي باكي كما يا إجاهم أن دقي إني ينكثون إذا لا يوجد غرجانا إذا لا يوجد موسى دعنا غرجانا dengan kade suganari ina laju mutu Musa dengan Musa dengan Allah nyaga dengan kade ngana bagi kama ina laju laga ina Musa ini gole ni kenya ita malaga renganya na ni yola ni duban mafile renganya na ni yola ni fangen no mo duban kenya ka kini rampang ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون ونادى فرعون في قومه فرعون ده غانغون نرا يشرون نخونا نا غانغون ده نرا يشرون نخونا يعني قالتي يا قوم يا ينشروا أليس لي ملك مصر تنقلوا وأمران تنتنكايبا مصر نينيكي أمران تنتنكايبا وهذه الأنهار تجري من تحتي يعني نيل مصر نيلكي أنت ورنكا وريبا nka fofeba kadi misra ni leke kundua ada kitenye nyogo bugu narondi kan no ngaya narondi ipalen no ngaya yani tumba lamu ngana yang kai kan tele wankli wali nan tele kholla wankli ga yang kapale mata jinno shaqiuri enti kenyen tigi woyenga da Musa ke sike yonto naronda ka ken ko apalen no mo duban yani alaysa mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti kuwara la ku qol dawr ni ngewre ya ba misrani lek dawr ni ngefaw no wuriya afala tubsiru fatakhafno alla gada tunkanyo ko khore be kininkewo alla gada tunkanyo ko te be kin kada ka kunya kan take ngakati kada ka kunya kan take ngakati na am ana khayrun min hadha alladhi huwa mahin ولا يكاد يبين أفلا تبصرون أم تبصرون كاكو خيا خنتين كمرة إخوانيا با ما خيا خني أنا خير من هذا الذي هو مهين نكدو كسر جاسانتي كسر لامبون تغالو موسايا سيالا نكدو كسر جاسانتي ado كسر لامبون تيو نكي أمبوشو با ما كسر جاسانتي أمبوشو كي لامبون تي أمبوشو ما لامبوتي كيبي جاسانتي كيبي عرقني الله كسيدي ولا يكاد يبين harajiga muni mera bangmanto fewo na tuti Musa ne ne ke tafunke ne ane ne ke buya kwa ada yimbe ko ran yara yi mana ne ne ke buyi ni mana kana ne sefene ane ne kutum tan sefene yani komi aga da mu firawuna shi laga na dampu ba kawre ya fashon maga jubi atilla jite karakota ni nalen kanta kisini yakanti he kedem na lamani ni fuatu ba seren kai fa ba shi dampu ba kawre ya ga ken kono ni aga jubi ni ba kene fuatu ante ke walla ba ba ya ku tunga ni go shwa ya kenyan katala yani ada wara ada musawara mo foni kenya ni yani yakkan jano se kai anga tunati lemene yani akle makime yelanga mulana nchoko kenga
angkanta tamarendo yimbi ko lo peleti ngani ko eba amu yo woni tini kangenya de tamarenya ni lebne ngajuni yige ko medina na breyo lebne ta na breyo fina khaliye fo aitu ade tamarendo yimbi ko lo peleti ngana ko Musa ti tamarengutu Jibril la kiten ko kata yimbi ko ngada nya kata sinari la narake nene mbude nene je bude kenyani yani Allah yani la yani nene tofu yani Musa bana ji se ani nene tefele kenyana ga dalla ya ga ci yani rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli na dalla nyaga Musa ta ga ni fara ko ken nene kente tefi nene Musa niya fa dalla nyaga kenna wahlul uqdatan anna tatilla na wata al uqdatu tatti anna tafiyan nasa min lisani bakin ne kiya ifqaw qawli ku do ngani diga munu nga kawandi ni nga suron kelli diga mu ku fam kenya so unan ci ga dalla nyaga nan tana igila khay kafiniya bawa kende ne tafunte haru yani wala yakadu yubil haradiga mun tamugini medwo yani ولا لا يجهر كلامه للفظة في لسانه للفظة يعني كما بان تومون شكر لفظة يعني تفلين كوا من لسان جلانه في لسانه نعم فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب من الله كما قولوا لهم ينقل كتب موسى يا جلكني أسورة يعني سوار قولوا لهم أسورة جمع السوار يعني من الله كما قولوا لهم ينقل كتب موسى يا yani Musa kamai gelli kanin godol lemmuendre Musa na wase tele jamanga aga tele fomura na wase tele sakaninga awla na munyi munyi tele duge tenke na ba adamara munyani grenia tumane la tele duge do sakani Allah ni kanin yang kanin kama godol lemmu yang kanin kama gelli kanin godol lemmu ngata anyane ana wase tele yani duge au jaa ma'u al malaikatu ولا من الملائكة من نمري كفي موسى يا مقترنين إذا شوني إذا مي بتا إذا موسى تون ديني نانتي تون يعني اللي أنا بني لنا خفارنا ما نلتين نمانيا إلا كنا أنا بني ما هو لا خفارا بوما أسان تمني تون يعني ما نلكلي نما يكاكما ما الملائكة من تدابتنا إذا شوني إذا بتنا إذا مي بتنا تون نعم فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين فاستخف قومه موسى دي يشرون نكل لغنا لم كيا أفلا فرعون دي يشرون نكل لغنا لم فني استخف نياك نياك لم فنتدونكم ni nya hakle lampuntu kuma kudiga mure ni khenkandia makanya fe adira ga nya hakle laga na lampundio yani adinya hakla lampunta gumunga yani istakhaffa uqula qawmihi adisho ngakru laga ni lampundi fastakhaffa qawmahu bimana fastakhaffa uqula qawmihi adisho ngakru laga ni ilam fundi saata oru yuko sa nyamari di kanela yuko si shakai tongondi tenda nyamari di kanela ma ari akul bagani ilam fundia innahum anda firawna shuraku warbe qubti dan koku kanu ina qauman shurudeni fasiqina iga bagu alla nyamari di kallaga ndemure iga bagu musa nyamari di kallaga ndemure katta firawna nyamari di kallaga ndemure na فلما آتفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فلما دربه آسفونا فرعون دي جمعنا إقدو بطنجي إقدو سنونجي كلمة نيابتي أنا ربكم
الأعلى أما كدغامي كو الله بوتو الله شنو الله بوتو فلما آسفونا انتقمنا منهم ودي بمبغان دي نيميا ودي ياندان قطان دي نيميا ودي تامبوتو نيميا نعم فأغرقناهم ودي شرغان دي يولان دي يعني فمن نغما بحر القلزوم بحر الأحمر المتوسط ودي يولان دي فمن نغما أجمعين شو كفمتين شو يعني 2600,000 مليار في اللي دو كموتمي وجوني مليار نشتي من كانت كمونات وجوني يعني 2600,000 وجون في اللي وجوني هذا كموتمي وجوني أنا مليار في اللي دو كموتمي وجوني ودي شو ولا أجمعين شو نعم فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين فجعلناهم ودى موسى دي جمع استغفر الله ودى فرعون دي جمعنا ودي يولان دي كينيا سلفا بمعنى يعني سميرو تغسيا سرساوان تندنا إلى سلفا السلف والخلف سرساوان تندنا ودي يولي كينيا تغسيا أدو سميا أدو يعني واجندي كوانديا يعني ومثلا أدو تالين كتفويا للآخرين شرلغرون دانا يعني ودي يولي كينيا nanya simme do takasi do kawande kananko nana salafan kananko yani kubeni ga dango ku kani kwa ado nanya talin ka ci foya sel daga rundanga o ku ka bay ga karanga qur'ani ha anya talin ko ci fonga wada no musa di sho ifrauna di sho nyole na anya simme do takasi do kawande kananko ndanga anya talin ka ci foya sel daga rundanga na kirani